طيب مثلا انا هفترض ان الشكل بتاعي ده اللي هو كان عبارة عن دواير ده، انا هحوله في سقف مكسر بشكل اللي هو فوضوي يعني. فأنا هنفترض إن السقف ده اللي هو ده. تمام. تمام. طيب أنا اتفقت قبل كده معاكم على السيجمنتس والإيديت بولي، أهم حاجتين. لو أنا عايز الحركة بتاعت السيجمنتس بتاعتي، التكسيرات اللي أنا بقول عليها اللي هي حاجة كده تكسيرات كتيرة، لو عايزها إنها تكون في الاتجاه ده، يبقى معناه إن السيجمنتس اللي في الاتجاه ده لازم تزيد عشان يبقى عندي مساحات كتيرة كده. اوكي. يبقى هعمل سيلكت اللي هم يعني يبقوا فوق وتحت واعمل كونكت. طبعا ده حاجة أساسية، بس أنا ممكن ببساطة اه أزود ماشي، بس. بالسيجمنتس إيه؟ دول. تمام تمام. طيب هزود مثلا ده، خليها مثلا 9 مثلا ولا حاجة. اوكي. بعد كده هدوس حاجة اسمها نويز. اوكي. نويز دي بتعمل ايه؟ نويز دي بتعمل ان بتمسك كل فيرتكس من الفيرتكس ديت وتحطها في اتجاه. يعني مثلا ده هتحطها في زد، ده في زد تانية، ده في زد تالتة، ده في زد رابعة خالص، وهكذا. اوكي. طب نعمل ده ازاي؟ اولا لازم ادي قيمة للزد ديت، اقول له انا عايزك تطلع لحد اخرك المسافة دي. مثلا لو انا عندي مثلا مبنى ارتفاعه 16 متر، فمثلا ممكن اعمل دي مثلا 20 متر مثلا الماكسيمم. شوف اما بس 20 متر في حاجة حصلت. لو قللت السكيل ده، طول ما هقلله ايه اللي هيحصل؟ الشكل بتاعي ده هتتكسر اه. بالظبط بدأ يتكسر لحد ما وصلت لواحد. طب ايه الفرق ما بين السيد والسكيل؟ السيد بيغير لك البروبوزلز، يعني بيديكي بروبوزل مثلا واحد واثنين وثلاثة، مرة الفيرتكس اللي هنا تبقى الشكل ده، مرة ده هيبقى كده، مرة ده هيبقى كده، وهكذا لحد ما توصلي للشكل اللي انت عايزاه. بعد ما توصلي له تعملي edit poly. طب لو انا عايز اخلي ده الشكل ده ناعم سموز، يبقى ازود ده. كل ما ازود ده، بص على طول كده اهو، كل ما ازود ده تلاقيه بدأ ينعم. بس لاحظي الحركة بتاعت الفيرتكس، هزود اكتر يبتدي ينعم اكتر لحد ما وصل للايه، للمية. اوكي. طيب تمام. انا هرجع ده تاني هنا كده عشان انا عايز ده سقف. طب مش انا ممكن اخد ده هذا سقف، او مديله اداة بولي واقول لا ده انا عايز اديله باترن كمان، يبقى مثلثات. والباترن ديت ممكن اقوم ماسكها كده كلها ومديها انست من جوه، واعمل لها حاجه كده. تمام. وممكن اديها بيفت كمان من جوه مثلا ولا حاجه باي بوليجون برضو كده مثلا لجوه شويه، واخليها كده. وبعد كده ادوس دي اتاتش عشان يكون ده ازاز. صح. تمام. لو انا جيت مسكت الشكل ده، وخلينا مثلا امسك الشكل ده اهو، وناخد له بلين تحتيه، ونشوف شكله في الريندر هيكون عامل ازاي. أنا مش حاطط مش واخد الشمس معايا. طيب ثانية واحدة. الشمس معايا. طبعا مسألة الريندر لسه مش وقتها دلوقتي، بس هبقول لك عليها. لو أنا جيت كده هنا، ماشي. لو جيت بصيت عليه هيبقى بالمنظر ده كده. ده الشكل اللي هو اللي معمول له سكيل في بعضه. تمام. ده كده لو أنا جيت حطيت مثلا الكاميرا بتاعتي وشفت السقف بتاعي، هيبقى السقف من جوه عامل كده. مم. اوكي. ده شبه اللي احنا كنا شغالين عليه من شوية. مش بالظبط. شغالين عليه، حضرتك كنت وريتنا صورة شبه دي كده. شبهه اه، ما هو احنا دي كنا بنحاول ان احنا نعمل اللي فات. ايوه. اوكي. بس العمود ده مختلف عن التاني، بس مش اكتر. آه. شايفه السقف اللي هنا اهو ده، لما لحم مع السقف لو في اضاءه من مم. هنا هيبقى شكلها لطيف جدا. وهكذا يعني انتوا لو انتوا بتجربوا كده طبعا. ده لو انا جيت نزلت تحتيه كده، تلاقي ان الشكل
يعني لطيف جدا يعني. تمام. طيب ده ينفع ويلكم انترنس، ينفع سبيس جوه مبنى. يعني انت لو جربتي مثلا، لو فكرنا ان احنا خدنا الشكل ده، مثلا لو انت عندك مشروع مثلا بابليك يوز، اوكي، وعندك المبنى بتاعك عباره عن مبنى كبير وجواه كورت كبير كده، اتفقنا؟ تمام. والكورت الكبير ده انت خدتي كده الشكل ده، انت عملتي له كورت جواه. ثواني نشوف مقاس كده مثلا. طبعا مفيش في الدنيا حاجه بالمقاس ده. الحاجات دي هتفيدك في الديزاين، يعني انا بقولها لك مش عشان بقولها لكم عامه، مش كموديلنج، كديزاين. لو انا جيت عملت كده، قمت شايل الشكل ده، عملت له ديليت، رحت الفيرتكس دي كلها قمت نزلتها كده. اه تمام، تحفة. انا فهمت قصد حضرتك. بقى الكورت اللي عندك موجود في حاجة بارزة منه كده بالشكل ده، وبقت ده سكاي لايت، وفي نفس الوقت بقى منظر كده لطيف. لو جيتي بصيتي عليه في الريندر تلاقيه بقى مبنى. اوكي.